السلام عليكم حبيباتي، j'espère تكونوا بخير، j'espère تكونوا غاية. يا جدكم شحال توحشتكم، شحال توحشتكم. يا هذه الدنيا malheureusement كان عندي عطب في اليوتيوب، ما كنتش نقدر نبوستي، وحتى تكاسل من عندي، زعما كيما نقولوا العاملين اثروا، c'est pour ça ما كنتش نبان. ولكن على ربي هاد الفيديو تبوستا، الا تبوستا هاد الفيديو j'espère منكم، j'espère كثروا les likes البنات، كثروا les likes وكثروا les commentaires، واجركم على الله، الله يعطيكم الخير. هذا واش عندي نقول لكم. المهم راني وليت لكم فيديو بزاف شباب، اختاريت المنتجات بزاف بعناية، ولا بغيتو اجزاء وحدين اخرين مور هاد الفيديو في هاد style قولوا لي، كتبوا لي في les commentaires. sinon قبل ما نبدي بعد غياب تاني جبتكم كيما موالف des cadeaux symboliques، des cadeaux symboliques البنات. هذا ما كان toujours غادي نرفد وحدين من اللي كانوا يكومونتيو لي دائما ونعطيهم هكا هدايا رمزية بسيطة جدا، بسيطة جدا. اللهم نعطيكم هدايا رمزية بسيطة جدا وتوصلكم وتديوهم، خير ما نقول لكم كاين ايفون 16 ونقول لكم كاين سيارة وكاين 100 مليون حتى وحده فيكم ما تربح. المهم البنات انايا غادي نعطيكم هاد الهدايا بدون اي مقابل البنات، ما تشاركوا ما تبارطاجيو ما والو. المهم le premier cadeau راها جايتني شوية bizarre من داك هادي شحال ما هضرتش هكا في الفيديو، mais bon سعفوني. اول cadeau غادي نفوتهم 5 5 واسم غادي يكون فيهم. اول cadeau غادي يكون فيه هاد le déo اللي شريت لواحد ليا كيفه، وانايا بغيت واحد تاني نجربه، هذا مازال ما بديتش نسييه. voilà inspiration Eva Woman، شوفوا كيفاش يجي داير، ريحته تعشق. اي déo في هاد اللؤلؤه كيما هكا ولا ريحته تعشق. مازال ما سييتش est-ce que يشد ولا ما يشدش، ولكن انا حبيته هذاك style اللي فيهم هنا الاس متفاهمين. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة راكم عاقلين كنت بارطاجيتها معكم، كنت شريت même ليا هاد بديل الزيت تاع سواليس اللي عندهم الشعر coloré ولا méché ولا ديروه مور الدوش. هذا انا déjà راني نتستي فيه. وحاجه واحدة اخرى اللي normalement ça y est هادو ما نبقاش نفوتهم لكم parce que حاجة obligatoire غادي يكونوا في les cadeaux، هما هاد les gels douche اللي نموت عليهم تاع ديرموميد. قعدت في ال thème rose باش ما نخنتش. حاجة واحدة اخرى شريت ليا وقلت والله لا نشري حتى ل mes abonnées، هو هاد vu que رانا في الصوالح تاع الشعر، هاد تحطي هكا في شعرك ولا تاع نجمه البحر، vu que راه جاي البحر والصيف. وكيما العادة des échantillons غادي نحطهم لكم لداخل. ال cadeau الزاوج صبروا معايا. le cadeau الزاوج غادي يكون فيه هاد le savon تاع Avène، هذا للجسم والوجه، اللي عندهم البشرة حساسة ما يخافوش منه. حاجة الزوجة غادي يكون vu que هذا للوجه وكاع غادي يكون هاد le masque تاني للوجه. و غادي يكون كيما قلت لكم حاجة باينة le gel douche تاع ديرموميد. و pour accessoire اختاريت هادي كيما اللي راني دايرتها انا دروك. voilà شوفوا هاد la chaîne و les boucles تاعهم خامسة، ربي يحفظكم من العين. وحاجه باينة، حاجة باينة راكم توالفتوا les quelques échantillons داخل. voilà المهم غادي نديرهم في ال sachet تاعهم البنات. كيفاش غادي يقولوا لي البنات كيفاش تعرفي est-ce que هادي موالفه تكومونتي ولا لا؟ حنا عندنا واحد possible حتى نتوما تنجموا ديروها، تكليكي شفتوا الاسم تاعكم في ال commentaire، كي تكليكيو فيه انا يطلع لي هاد ال compte، هاد الاسم ولا هاد الانسانة شحال كومونطات لي من خطره في la chaîne يوتيوب تاعي كاع ملي بديت. راكم فاهمين شغل يطلعوا لك شغل plus 100 ولا يطلعوا لي 96 commentaires، يطلعوا لي 7 تاع les commentaires، راكم فاهمين. انا هكا نرفد، ما نرفدش كيما نقولوا غير هكا au pif ولا. حنا عندنا هاد الخاصية تاع شغل كيت ها هو ال cadeau الزوج راه واجد هنايا، كي نعصر على le compte تاع كاش وحده فيكم يطلع لي شحال كومونطات لي من خطره. الا راكم باغيينها تشوفوها بعينيكم نديرها لكم بعينيكم وتشوفوا. زعما مثلا مانيش عارفه فيفي جي تحتها 70 commentaires ملي بديت القناة، راكم فاهمين. باش هنا باش تكونوا مهنيين، ماشي غير هكا انا راني نرفد ولا. المهم هاد زوج تاع les cadeaux بصراحة vu que كان عندي عطب في القناة، والله ماني عارفه لماش غادي نهديهم. منا اللي نمونتي الفيديو الا كنت عرفت شكون غادي نحطهم لكم كيما موالف منا ومنا. بسم الله، الاخوات اللي ربحوا voilà اللي غادي يديو هاد les cadeaux symboliques. Sinon الفيديو الجاي ولا غادي نابانغليهم لكم في les commentaires، نقول لكم بلي هادي وهادي ربحوا. متفاهمين. نروحوا la vidéo تاعنا. نبداو باول منتج اللي على بالي راكم تستناو le retour تاعي عليه ولا le review تاعي عليه، هو هاد منتج الشفار رموش من عند سيلاني بيو. كنت جربته هذه مده، باش نفتح قوس كنت شريته انا وحده ال collègue تاعي، لا راكم عاقلين ال moment اللي قلت لكم بلي راني شريته قبل رمضان، السيمانة الاولى ولا 3 ايام الاولى تاع رمضان اللي راكم عاقلين، وشريته la collègue معايا. غير حنا جبناه وقعدنا نتستيوه 2 jours après جاو عندي زوج اخرين قالوا لي مريم حتى حنا جيبينا منه ورانا باغيين نبديو نتستيوه، c'est pour ça جبته لزوج اخرين. بغيت نفتح هاد القوس باش تعرفوا باللي هاد ال review اللي غادي نعطيه لكم انطلاقا من 4 تاع الاخوات اللي سياو هاد المنتج، شغل لميت كاع الاراء تاعهم وجيت نقولهم لكم في هاد la vidéo. اول حاجة هو هذا زيت لكثافه الرموش، ديريه للرموش تاعك باش يكتافوا. السعر تاعه 120,000، سعر التوصيل ça dépend على المكتب ولا للمنزل وعلى حسب الولاية تاعك. هنا ما نقدرش نقول لكم كونتاكتيو la page هما اللي يقولوا لكم. قوس كبير، هذه ماشي collaboration البنات، راكم عاقلين النهار اللي شريته وكاع. المهم في 10 مليلتر، فيه زيت الخروع، زيت ارغان، زيت الصبار، زيت اللوز المر وال vitamine E. هاد المكونات كانت سقساتني عليهم واحد الاخت نهار اللي حطيته، راني جاوبتكم عليهم. دركا نروحوا لهاد الزيت البنات. انا هاد الزيت جربته شهر رمضان. de un ما نديروش المكياج، ولا درنا زعما الا كنا معروضين سهره ولا تاع نهار ولا يومين، ça veut dire بشكل يومي ما غاديش ديري غيسيل ولا ديري وتخرجي، متفاهمين. سما انا بروفيتيت le mois de رمضان، درت هاد الزيت عطيته كيما نقولوا ماشي غير حقه، فوق حقه. هما كاتبين تستخدميه مرة في الليل كي تجي غادي ترقدي. باش نكون معاكم امينه، انا كنت نستعمله في رمضان ال minimum 3 fois par jour، ال minimum كي ما نستخدمهش مرات حتى الاكثر. كنت نستخدمه عند السحور كي نجي غادي نرقد نابليكي ونرقد، نستنى ال moment اللي نوض نخدم، نكون غادية نخدم vu que زيت واستعمال خارجي وما يبانش، نابليكي الزيت ونروح نخدم به. كي نجي داخله من الخدمة قبل ما نروبوزي وكاع، parce que كنا نخرجوا 2:30، نابليكيه ونمشي نريح شوية، نعاود كي نوض قبل ما ندخل الكوزينة ندير. سما شوفوا كنت معتمداته، ما كنت نستخدم ولا حاجة تاع المكياج à part هذا، كنت نستخدمه شحال من مرة. مرات كي نفطروا المغرب ونكون غادي نغسل الماعن وكاع نابليكيه وراني نغسل الماعني ونمشي نرقد. تما vraiment عطيته حقه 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 طيلة شهر تاع رمضان بعدا complet. اليومين هذا راني قاعدة نستخدمه، راها كيما نقولوا شهرين ولا مور رمضان، ولكن انا راني قاعدة نستخدمه. حاجة واحدة اخرى، في 10 مليلتر استخدمته شحال، شوفوا ما راش وصلت لهنا، بزاف بزاف اقتصادي. ما تشوفوه قداش تشوفوه، ماشي كي تشوفوه كيما هكا تقولوا تمتم غادي يكمل، ولا كيما هكا بالك تشد لكم 6 mois ولا plus. متفاهمين. انا كيفاش كنت ندير طريقه الاستعمال تاعه، شوفوا normalement هو فيه منا وتتخوي، soit تخوي هنا ومن بعدك تابليكي، ولا كل واحد كيفاش يستخدم. انا كيفاش كنت ندير، انا كنت ندير قطرات direct فوق شوافري ونمشط بهادي. هادي ما تجيش معاه، هادي نتوما تشريوها ولا مانيش عارفه كيفاش سيلاني بيو ما قدوش يزيدوا معاه وحده كيما هادو، ولكن المهم هادو راهم يديروا 50 دينار ولا حاجة كيما هكا. ونمشط نمشط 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 نمشط، و en même temps ندير ماساج هكا بصباعي شغل نسيي ندخل le produit في شوافري. متفاهمين. دروك هذا فيه عيب واحد اللي هو، سمحوا لي دقيقة البنات، اللي هو شوفوا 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 لي شوفوا لي شوفوا لي، وكان نقعد نخوي من الغدوه ما يتخواش الزيت. كيفاش كنت نضطر ندير؟ الله غالب نحله منا. شوفوا، وكيما هكا ندير فوق شوافري، نعاود ندير هنا وندير فوق شوافري، ندير une bonne quantité، واحد 5 ولا 6 تاع القطرات، شغل نبقى ندخل ونخرج، ندخل ونخرج. ندير كيما هكا الزيت، مش عارفه الا راها تبان لكم. Voilà، شوفوا لي الزيت. Voilà، ندير كيما هكا الزيت، نعمر شوافري vraiment يتغتروا بالزيت، ومن بعد نجيب هاد la brosse ونقعد نمشط، نمشط للاعلى للاسفل، شغل ندير حركات بهاد الزيت باش يدخل لي كاع في شوافري. هاد العيب الوحيد اللي في هاد la bouteille، الزيت ما تتخواش. شوفوا، ما كش ما درت، الزيت ما تتخواش. و même les collègues تاوعي اللي شراوه قالوا لي كاين هاد المشكل، الزيت ما تتخواش، خصكي toujours تحلي. كان داروا une pipette ولا احسن، فاهمين؟ Une pipette تعمري الزيت وتخوي direct فوق شفارك، بانت لي كان احسن. المهم ولا علينا، دروك غادي نهضر لكم على ال côté تاع التحسس. احنا ربعة اللي رانا نتستيو هاد الزيت، وحده فينا اللي تحست منه وما استخدمتهش كاع اصلا، اللي شراته معايا نهار الاول. زوج اخرين، وحده فيهم تحست غير نهار الاول، تحست غير نهار الاول، ومن بعد c'est bon، شغل والفاته ولات تابليكيه عادي. ولكن هذيك اللي شراتها معايا نهار الاول سياتها une semaine، كل يوم تحسس. قالت لي خاصني نريضه parce que ما نجمش لهاد، شغل عيني هاي حمار وكاع. انا وحده اخرى استخدمناها عادي، ما درنا لا تحسس لا والو. بغيت نعطيكم اشارة لهاد النقطه. دروك نجيو للمفيد البنات، نجيو للمفيد. Est-ce que عطى نتيجة ولا لا؟ مور هاد الهضرة كاع البنات، عن شخصي لاحظت نتيجه. شوفوا، هما يحطوا واحد les photos تاع avant après، انا ما وصلتش لهذيك النتيجة البنات، malgré كنت نستخدمه طيلة 30 يوم بانتظام، اكثر من 5 خطرات في النهار. انا قلت لكم ال minimum 3 fois، زعما نهار اللي نكون مشطونه ولا نستخدمه 3 fois par jour. انا كنت نستخدمه 4 fois، 5 fois normal في النهار. ولاحظت الفرق في شفاري. De un، ما ولاوش يطيحوا لي. انا شغل كنت كي نديماكي و coton disque نصيب فيه au moins شفر ولا زوج، شفاري ما ولاوش يطيحوا. الحاجة الزوجة اللي لاحظتها، شفاري vraiment قصاحو، شغل كي نتوشي شفاري نحسه شغل الشعرة خشينه قاصحه، هذه لاحظتها فيهم. الكثافة لاحظت فرق، بصح كيما قلت لكم ماشي كيما اللي نشوفوهم في les photos. بالك خاصك تداوميهم لمدة طويله، رانا مداومين عليها ولكن ماشي كيما كنت. بالك يا ربي نديرها خطره في 3 ايام، بالك يا ربي ماشي كيما نهار اللي شريته وكنت مداومه عليه. ولكن انا بيا au moins شفاري ما يزيدوش يطيحوا ويقعدوا قاصحين كيما راهم. باش نقول لكم حاجة واحدة اخرى بغيت نشير ليها، اللي vraiment عطاتني النتيجة اللي ما كنتش متوقعتها من هذا المنتج، اللي هي حواجبي. انا كنت قلت لكم من المكياج اللي جبته معايا من فرنسا هما كثرة منتجات ملء الحواجب تاع NYX، تاع قعدت غير نجيب غير الصوالح تاع ملء الحواجب اللي يعطيو effet naturel، parce que عندي فراغات. صدقوني ما وليت ندير حتى منتج لملء الحواجب. كي نابليكي هذا في شفاري، نابليكي هذه تتعمر بالزيت، غير البقايا نمشط بهم حواجبي. من جهة راني نسقد حواجبي ومن جهة راني نكمل هذيك الزيت في حواجبي. صدقوني الحواجبي تعمروا، الكثافة بانت لي في حواجبي اكثر من شوافري. متفاهمين؟ Normalement عطيتكم كاع النقاط اللي انا كنت نحوس عليهم في اليوتيوب قبل ما نشري هاد الزيت. Normalement البنات راني normalement شرحت عطيته ماشي غير حق هاد ال produit، malgré باقي ربعه تاع les produits اخرين ولكن غادي نفوتو فيهم ليه ليه. هذا بالنسبة ليا je le valide، je le valide، بصح اعطيه الوقت وداومي. اللي راه عارفه روحها ما تداومش ما تشريش، واللي راه عارفه روحها تبقى تستخدمه مرة واحدة في النهار كيما هما كاتبين ما تشريهش، باش نتفاهموا. انا هذا فيما يخص هذا المنتج واش نقدر نقول لكم عليه. نفوتوا لحاجة واحدة اخرى parce que vraiment طولنا. حاجة واحدة اخرى اللي ديكوفريتها vraiment، و déjà انا من عشاق هاد la marque، وزيد هاد المنتج حبيته البنات، حبيته، هو هاد l'eau micellaire تاع Zohra Douce Nature. هذا le prix تاعه 45,000، الا راني غلطه صحولي في كاس السعر. فيه 400 مليلتر. هذا للبشره الجافه والحساسه، وكاين البشرة الدهنيه. انا هذا حبيته البنات، حبيته. شوفوا même les coiffeuses ولا، شوفوا قرعه قداش. شوفوا شوفوا شوفوا، انا كنت قلتها لكم، كنت ما نكونش دايرة مكياج طيلة اليوم، كي نجي غادي نرقد نجيب coton disque، ندير هاد l'eau micellaire ونفوت على وجهي. صدقوني الوسخ اللي نقلع تبقاي مشوكيه، تقولي c'est pas vrai. شوفوا داك ال coton disque يولي marron، وتاني كيما نقولوا كاع الوسخ وكاع ما يقعد لكمش في وجهكم باش ينوضوا لكم حبوب ولا ينوضوا لكم ولا المسامات يتعمروا بهذوك الوسخ وكاع. انا معتمدتها هذه الطريقه، روعه البنات، روعه، اكتشاف. نفوتوا المنتج واحد اخر اللي vraiment فادني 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 فادني، ومانيش عارفه فين نبقى نصايبه، ولكن انا نبغي نغنجق بزاف، ما ديروش عليا راني مخلطاته، mais bon. هو هاد ال baume à lèvres ولا ال beurre pour les lèvres. شوفوا قداش صغيوره، شوفوا قداش صغيرة البنات، ولكن قزه قد هكا ديري بيها شنايفك وي hydrater super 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 bien. شوفوا هذا تاع Aroma-Zone، هذه تاع la marque Aroma-Zone، voilà، hydrater super bien. شوفوا انا منا كنت دايرة العكر الفاسي كشغل باش ندير en même temps. وشوفوا هادي عام ونص وانا نستخدمه، بالك راه كاع périmé وانا راني نستخدمه، وهو من اروع les baumes à lèvres اللي جربتهم مع تاع زوغ تاع اخت تاع زهره حجامه، هذاك اللي تخدمه bio، حتى هذاك top. هذا وياه هما الزوج المفضلين عندي، واللي vraiment هنا كاين بزاف les goûts. انا جبت mangue، كاين noix de coco، كاين بزاف. المهم روعه هذا البنات، اللي صابته غير تشريه. le prix تاعه بدراهمنا واحد 50,000 هكا. تفكرت كي قلت تاع زوغا، تفكرت هاد la crème pour les pieds. Normalement هي على بالكم بلي تخدم بزاف في الصيف، ما تخدمش في المشتى حتى les vacances، وتخدم هاد المنتجات الطبيعيه. كونتاكتيوها، وإلا خدمت هاد المنتج البنات غير جربوه من عند مريم، غير جربوه. ولا قالت لكم مريم جربوا حاجة غير جربوها يا البنات. و la preuve، شوفوا شوفوا راني مكملات هذا من العام اللي فات اللي جبتها لي بارطاجيته معكم. هذا للاقدام، فازلين للاقدام، وفيه كريم ترطيب، فيه عده زيوت، فيه العكر الفاسي. شوفوا هاد ال préparation روعه، surtout راه جاي الصيف وتلبسوا les sandales وكاع، يعطيكم هذاك l'effet ال rose للاقدام تاعكم. يعشق واحد الريحه، عبالكم غير حليتها ريحه الحلوة تبغي تاكليه. وهادي عام وانا شتو نحلو نبلع la boîte، نحلو normalement الريحة كون راها مشات، normalement كي راه غادي يكمل، وعام وانا نحلو ونبلع الريحة normalement كون راها مشات، الريحة راها عادة باقية. ويعطي واحد l'hydratation لرجليك. جيبي هذيك الحجرة، حكي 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 رجليك، ومن بعدك طلسي هذا غير من التحت. كي شفتو الفراشيه تاع الصباط اكرمكم الله، شفتو الفراشيه، ابليكيوه غير من التحت، وهذاك الشعر الاحمر هو الروحه غادي يطلق لك منه ومنه، ما تابليكيهش كاع في رجليك، فهمتوني؟ روعه هذا البنات. وعبوه كيما هذه تشد لكم سنة، تشد لكم normal سنه، روعه هذا المنتج. نروحوا لاخر coup de cœur البنات، vraiment coup de cœur coup de cœur coup de cœur، parce que اللي تابعوا مريم على بالهم باللي مريم عندها مشكلة واحده. الحاجة الاولى في اليوتيوب نتوما تشوفوا غير يديا، وانا عندي مشكلة مع الاظافر البنات، عندي عقده من الاظافر تاوعي، ما يطوالوش، ماشي ما يطوالوش، c'est vrai ما يطوالوش، ينقرضوا وجايين fragiles وناكلهم. هاد الخطرة كنت بارطاجيت معاكم هاد la crème اللي بعثتها لي، جابتها لي صاحبتي كي راحت vacances لهولندا، جابت لي هاد la crème، مانيش عارفه est-ce que جابتها من فرنسا ولا من la Hollande كي مشات. المهم كنت بارطاجيت معكم الهدايا اللي جابتهم لي صاحبتي، ومن بينهم هاد ال miniature ولا هاد l'échantillon تاع Doliderm. Voilà، هادي crème mains et ongles مخدومة بال miel، voilà، gelée royale. ومنا البنات هادي اللي تصيبها ولا راه عارفه فين نصيبها واللي تبيع الكابا وعندها في ال grand format، كتبوها لي في les commentaires البنات، ولا كتبي لي اختي في les commentaires عندي هذا المنتج ولا نقد نجيبه لك وبيعه لي ولا. هذا البنات شوفوا لي اول مرة. لاول مرة تفاريق صاح. وشوفوا بسم الله ما شاء الله، ما راه عندهم حتى forme. ما انني بغيتهم قبل يطوالوا عاد وندير لهم ال forme. استخدمته لمدة 4 ايام في غير 20 مليلتر بالخفي كما c'est pour ça راني نقول لكم خاصني الحجم الكبير. وغير 4 ايام ضفاري البنات، بس انا عن شخصي كاين اللي بالنسبة ليها لا هادو كاع ماشي ضفار وماشي طوال وكاع، انا كمريم jamais وصلت لهكا، و toujours كراهم نقاردو ولا يكون نقسم لي منا ويزيد يكمل. اول مرة كريم طول لي ضفاري هكا، وريحتها ريحه العسل تعشق. شوفوا تعشق، نقبضها ندير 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 في ضفاري، ومن بعدك اللي بقى نفوته في يديا، parce que انا كنت مبازيه على ضفاري vu que قريت هنايا crème ongles. زعما صراحة حبيته. شوفوا هادي البنات اللي صبتوها، ولا عندكم واحد يجيبها لكم، ولا راكم تعانيو من مشكل الاظافر كيما انا، ولا بغيتو ديروا فيا خير وتقولوا لي فين نصيبها، روعه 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 ما لا نهاية. اللي عندها اقتراح على كريم واحد اخر يقصح الضفار ويطولهم من غير هذا، خاطش هذا possible لك ما نصيبهش، كتبوا لي في les commentaires، انا عوريتكم راني باغية نزيد نطولهم، ومن بعدك نروح عند كاش ongleuriste ولا سقد لي ضفاري. حلمي البنات، حلمي ما نبغيش نبلاصي، نبغي يكونوا عندي اظافر طبيعية طويلة وقاصحه. حلم ماشي صعيب، ولكن انا عندي هذا حلم ما نكذبش، من بين اهدافي لسنه 25 نطول ضفاري، نطول ضفاري، الله يسهل. المهم البنات، و voilà حبيباتي، هكا راني كملت la vidéo تاع اليوم. j'espère نكون فدتكم، صدقوني بارطاجيت معكم موم العين. الا راكم باغيين partie deux بالك ماكياج ولا منتجات تنظيف البشرة ولا الشعر ولا، كتبوا لي في les commentaires نزيد لكم فيديو واحد اخر تاع mes top 5. sinon الا بغيتو فيديو تاع flop البنات، كتبوا لي في les commentaires. كاين les flops malheureusement des produits algériens، mais bon القناة هذه معروفة بالصدق والمصداقيه، ما يزعفوش كيما رانا نبارطاجيو ال top كاين ال flop، ماشي كاع الصوالح يعجبونا، وال top يبقى بالنسبة لمريم كوجهه نظر، وال flop كيف كيف. متفاهمين حبيباتي؟ متفاهمين. تهلاو في رسانكم، نحبكم ونموت عليكم. bisous bisous، bye bye.